الكارثة اللي الكل خايف منها أصبحت أمر واقع للأسف الشديد، والسؤال في أوروبا في الشتاء المقبل: الدفء أم الغذاء؟ مرارا وتكرارا تحدثنا عن شتاء قاسي هو الأصعب تنتظر القارة العجوز. شتاء هو الأصعب منذ الحرب العالمية الثانية. الأزمة الحالية ليست بسبب الحرب العالمية الثالثة ولا صراع حرب عسكري بين دول الحلفاء ودول المحور، لكن المرة دي التداعيات الاقتصادية الخطيرة جدا هي متعلقة بالاقتصاد البحت بسبب الغزو الروسي لأوكرانيا والصراع الحاد بين روسيا من طرف والناتو من طرف آخر، وبين قوسين أوروبا على وجه التحديد. الخبر الأصعب في تلك المعادلة كان من أيام لما أعلنت روسيا الخبر الصادم لأوروبا. أعلنت روسيا على لسان شركة غازبروم الروسية وقف ضخ الغاز لأوروبا بشكل كامل. الخبر هو الأصعب على الإطلاق على آذان المواطن الأوروبي وعلى قلبه منذ الحرب العالمية الثانية. الكلام ده بدون أي مبالغة. أعلنت شركة الطاقة الروسية العملاقة غازبروم يوم الجمعة إنها مش هتكمل تدفقات الغاز من خلال خط أنابيب نورد ستريم 1، الخط الشريان الرئيسي للطاقة لأوروبا. السبب سبحان الله، قال لك مرة واحدة كده الروس اتفاجئوا ان في تسريب نفطي في محطة بورتوفايا. تسريب نفطي هيخلينا نوقف تصدير الغاز تماما. الخبر ضربة لأوروبا كلها، لكن الضربة الأقوى والأصعب صح لألمانيا. الاقتصاد الألماني بيعتمد بشكل كبير على تدفقات الغاز الروسي. ألمانيا بتعتمد بشكل خاص على غاز موسكو لتزويد منازلها وصناعاتها الثقيلة بالطاقة. المصانع الألمانية بتعتمد بشكل شبه كامل على إمدادات الغاز دي. أكبر شركات السيارات في العالم، أكبر المصانع، كل ده معرض لضربة كبيرة جدا بسبب هذا القرار. ويسلط وقف إمدادات الغاز الروسي لأوروبا عبر نورد ستريم 1 الضوء على أهمية هذا الخط، والذي ينقل الغاز عبر قاع بحر البلطيق إلى ألمانيا ومنها إلى دول أخرى. الخط ده بدأ تشغيله سنة 2011، يبلغ طوله 1200 كيلو متر، طاقته السنوية 55 مليار متر مكعب كانت ألمانيا بتاخدها من روسيا، ومع ان احتياجاتها خلي بالك 85 مليار في السنة. ومع كده ال 55 مليار اللي هم بيشكلوا حوالي اكتر من تلتين احتياجاتها سيتوقفوا. والكل بيتساءل دلوقتي، المواطن قبل المسؤول، هل مخزون الدول الأوروبية من الغاز هيكفيها للشتاء المقبل، ولا هيكون في أزمة غاز من الصعب التعامل معها؟ ازاي هتتعامل الحكومات الأوروبية مع أزمة عنيفة زي دي في وقت ضيق جدا؟ خلاص الشتاء انت عارف فاضل له شهر ولا شهرين. الشتاء بدأ فعلا في بريطانيا وأيرلندا. الدول الأوروبية دلوقتي لقت نفسها بين فكي الكماشة. خطر ارتفاع صاروخي لأسعار الغاز، وارتفاع الغاز معناه فواتير طاقة مرتفعة جدا في الدول الأوروبية هتحط الملايين من المواطنين الأوروبيين ما بين خيارين مرين جدا: إما الإنفاق على الأكل والشرب أو الإنفاق على التدفئة. ما عندكش خيار، واحدة من دول. الخيار الثاني بالنسبة لأوروبا في هذا السياق نتيجة النقص الحاصل في مخزون الغاز في عدد من الدول الأوروبية إنه هيتم اتخاذ إجراءات صعبة جدا لترشيد استعمال الطاقة، وده اللي بدأت فيه العديد من الدول بالفعل زي ما حضرتك شايف على الشاشة. طيب هل الوضع في كل الدول الأوروبية زي بعضه؟ يعني الأزمة هتؤثر على الجميع بنفس النسبة؟ لا طبعا. زي ما قلت لك في دول هتتأثر جامد جدا بهذا القرار، وفي دول التأثير عليها هيكون قليل. في دول قدرت توصل لحد كويس من تخزين موارد الغاز فيها، وفي دول تانية أوروبية مرحلة تخزين الغاز ما وصلتش ل 50% من احتياجاتها.
نسبة تخزين الغاز في الدول الأوروبية زي ما حضرتك شايف دلوقتي على الشاشة، في نوعين من التخزين أو من النسب. ألمانيا 84% مخزنة من احتياجاتها من الغاز، فرنسا 91% أكثر الدول الأوروبية تخزينا للغاز بعد بولندا، بلجيكا 88.5%، الدنمارك 88%، إيطاليا 82%، بولندا 99%. لكن الوضع الأصعب هيكون في بلغاريا اللي مخزنة 66% بس من احتياجاتها، المجر 63%، ولاتفيا 53%. قرار الروسي بوقف ضخ الغاز نحو الدول الأوروبية خلى سعر الغاز يصل في السوق العالمية في شهر أغسطس الماضي اللي لسه خلصان ده حوالي 3100 دولار لكل 1000 متر مكعب من الغاز. عارف الزيادة دي كام عن السنة اللي فاتت؟ في أغسطس السنة اللي فاتت الزيادة وصلت ل 600% مقارنة بالسنة اللي فاتت. متخيل حضرتك الموضوع مرعب قد إيه؟ الزيادة دي خلت التقارير الرسمية الأوروبية والبريطانية تضع المواطن الأوروبي ما بين الخيارين الأكثر مرارة. أنا مش عارف أنهيهم أكثر مرارة، الدفء أم الغذاء في الشتاء القادم. هو ده العنوان الرئيس. زيادة 80% في أسعار الطاقة. 2 مليون أسرة بريطانية ستختار الطعام أو التدفئة. الطعام أو التدفئة. طيب هل تأثر أوروبي بس؟ لا طبعا، روسيا متأثرة بتلك القارات، خاصة قرار وقف الغاز. طبعا الاقتصاد الروسي متأثر بده. لكن مين المتأثر الأكبر؟ مين الأكثر ضررا؟ تقارير غربية من طرف وروسية من طرف آخر بتؤكد أن الغرب هو المتأثر الأكبر في تلك المعادلة. الغرب هي القارة العجوز، لأن روسيا رغم تأثرها للوهلة الأولى رفعت بشكل قياسي صادرات الغاز بتاعتها للصين من خلال خط سيبيريا اللي بيوصل لشرق الصين. يعني معنى كده ان روسيا عوضت بشكل كبير الفلوس اللي كانت بتدخل لها من الغاز المتصدر لاوروبا من تصديرها هذا الغاز، رفع نسبة تصدير الغاز للصين زي ما حضرتك شايف. اذا التأثير الروسي تحديدا بخصوص حاجات الطاقة اوروبيا اكتر من روسيا. الوضع الحالي في اوروبا زي ما كلمتك من شوية، كل دولة بتتعامل مع الموقف بشكل شخصي، بتحاول توفر احتياجاتها بشكل فردي. عشان كده تلاقي دولة زي فرنسا وألمانيا عندهم مخزون أكتر من 80% من احتياجاتهم من الغاز، ودول زي لاتفيا والمجر المخزون في شرق أوروبا بيصل ل 50%. فبتلاقي التحركات في الفترة الأخيرة حقيقة مجنونة وفردية، على عكس السياسة الجماعية اللي كانت متبعة في الاتحاد الأوروبي إن كلنا بنشتغل مع بعض. دلوقتي كل واحد على قف ابوه زي ما بنقول، ما عندوش غير انه يوفر احتياجات شعبه. ماكرون بيضطر انه يتوجه للجزائر، شفت الرحله التاريخيه، ويتحدث بجرأه عن الاستعمار الفرنسي للجزائر، وانه لابد من نسيان اخطاء الماضي. اللي كان من سنه، اقل من سنه، رفض الحديث والاعتذار عن تلك الاخطاء. كل ده كل اللي بيعمله ماكرون مثلا على سبيل المثال من اجل عيون الغاز. Sur la question mémorielle et la question franco-algérienne, nous sommes comme sommés en permanence de choisir. Et il faudrait dire, choisissez la fierté ou la repentance. Moi, je veux la vérité et la reconnaissance. La vérité et la reconnaissance, sinon on n'avancera jamais. اسبانيا وايطاليا على مدى الايام الماضيه بيغازلوا المغرب والجزائر عشان الغاز. السياسات الغربيه بتتغير وتتشقلب، والعنوان الرئيسي لا صوت يعلو فوق صوت الغاز، لانه شريان الحياه الرئيس في اوروبا. لكن الشاهد في هذا الموضوع ان الشتاء المقبل اللي هو على الابواب سيكون شتاء حاسم وقاسي على القاره العجوز.